بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. النهاردة عاملة كراك كتير جدا للفراخ والبط والرومش. قطعت لهم زي ما انتم شايفين كده ومليت لهم السوق. دلوقتي بقى هروح ادخله لهم وهنشوف دلوقتي هنعمل ايه. احنا كده اهو حطينا الكرات. بسم الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. كرات حاجة حلوة جدا جدا للفراخ زي ما انتم شايفين كده. والكرات يعني في كل حاجة كويسة زي البصل والثوم، في فوائد كتير جدا جدا جدا. زي ما انتم شايفين كده. والكرات كمان الرومي من طبعه بيحب الحاجات الخضراء جدا، فكل كام يوم كده بجيب لهم كرات كتير جدا. بجيب لهم بحسبة 5 جنيه كرات. ما تنسيش تحطي لي اللايك لو ما حطيتيش اللايك، وفعلي لي الجرس واعملي لي اشتراك. هما اللي شكلهم يعني بيحبوا الكرات قوي قوي قوي. انا قلت احط لهم عبيد كده اللي هي الكرات، لسه ما حطيتش علفه ولا اي حاجه خالص. كده. بسم الله الرحمن الرحيم. انا بس هخليهم ياكلوا شويه كرات. قسمتها لهم على 2، جزء ياكل هناك وجزء ياكل هنا عشان كله يعرف ياكل. كده. بسم الله. ما تنسيش تعملي لي لايك. زي ما انتم شايفين كده الكل بياكل في الكرات اهو. هما من طبعهم بيحبوا الكرات جدا كمان. والكرات فيه فوائد كتير جدا جدا جدا، يعني غني عن البصل والثوم والحاجات دي كلها. انا لسه لغايه دلوقتي ما حطيتلهمش اللي هي العلفه الاساسيه بتاعتهم. الاول قلت يغيروا رأيهم على الكرات وبعد كده اروح حاطه لهم العلفه اللي بحطها لهم. انا قطعت الاول الكرات كده اهو حتت برضو بالسكينه وحطيتها لهم في الصاج. هو الرومي عندي طالع بيحب الحاجات الخضراء جدا جدا جدا، بيحبها قوي. والبط برضو فيه فوائد برضو منه للكرات ليه. او ما يخلصوا على طول الكرات اروح حاطه لهم العلفه. الكرات ده فيه يعني زي مضاد حيوي، كل حاجه للكرات حلوه ليهم جدا. فانا مستنيه اما يخلصوا الكرات اروح عامله لهم العلفه بتاعتهم اللي هي الاساسيه. عندي ده كربات انا سايباه بره لوحده، فلو حد يعرف، لانه كل ما بدخله العشه بيتخانق هو والدكر التاني، بحس ان العشه هتتكسر. فلو في حد يقدر السؤال يجاوب على سؤالي، بس مثلا يقول لي الدكر البطه اللي انا حاطاه بره ده لوحده اعمل فيه ايه مثلا،
او اذبحه، او ليه مثلا حل مثلا ان هم يقعدوا مع بعض الذكرين، يا ريت يقول لي، يكتب لي كده ويقول لي اعمل ايه فيهم. عشان كل ما بيخش مع الذكر ده، ذكر البط ده اللي قدامكم ده، بيتخانقوا هما الاتنين، وبحس العشه خلاص هتتكسر. فانا مطلعته بره العشه. فيا ريت لو حد عنده مثلا حل ان انا يعني ينفع يخشوا مع بعض هما الاتنين ويقول لي اعمل ايه، يا ريت يكتب لي وانا اعملها على طول. انا كده بقى اسيبهم ياكلوا، وما تنسيش تحطوا لي لايك وتعملوا لي اشتراك، ومن فضلكم يعني اعملوا لي لايك وفعلوا لي الجرس واعملوا لي اشتراك. اهو هو ده الذكر اللي بقول لكم عليه. التاني لما بيخش العشه ده ما بيخليش اي حد يقعد في، يعني ما بيخليش ذكر البط، بيكسر العشه عليه. فطلعته بره، عزلته لوحده اهو، ما بيخليش حتى هو عاوز يتخانق وخلاص. الدنيا عندهم ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. كله يعرف ياكل كده، كله يعرف ياكل. ودي النهارده الفيديو كان بتاعنا الكرات. وما تنسوش تعملوا لايك لو لسه ما عملتليش لايك. ومتشكره جدا كل اللي عمل لي لايك، ومتشكره جدا برضو اللي ما عمليش لايك. الف الف شكر. السلام عليكم.